عفاش لا وفقه ما هو عليه يدفع، متولي الدعم والتخطيط والتموين، لا رحمه الله يتشكل ويتنوع بالضبط مثل الفخاخ في الشكل والتلوين، ذكي غبي حاذق اخجف داهي واخضع، على 40 حبل يلعب مش على الحبلين، يقول تمام الصباح ولا اللي يقول لك مع، ويقول لك الآن وساعتها يقول بعدين، أمانه اني كما قد شفتها تشوع، جاثم على صدر شعبي من سنة 70، سرق نهب واكل الثروات وتمتع ولا ترك شيء، شل 66 وفوق هذا بكله ما رضي يقنع، جالس بيرفس ويعجلنا إلى ذا 2011 قلنا راحله ما قلع، وقع بآذار وفضل عقد في تشرين، وهكذا كل ما قلنا رحل يرجع ويمكن الشعب، شو نعمل لكم؟ لا وين؟ إلى جهنم، إلى قعر المحيط انبع، أهم حاجة تفلت شعبنا المسكين، اش من بلا لا رضي يوقف ولا يجزع ولا يطلق، على الرغم من قدو عني أدى علينا الجنان، كوده رفض وقع قتل سلم مات عاش غادر دفع تأمين، مزاق من حلق وهو بيشط وأنا أرجع، نعمر يخرب يصير مكة يصير الصين، وفي النهاية فعله ذنب بشع، باع اليمن للخميني دون ما تثمين، بنبعد الوحل دخلنا بمستنقع، نشتي يصير الحنش بدالنا التنين، من أجل يرضع ذهب ودالنا رضع، جهال واطفال ما يقروش أميين، ما قد بينطقش لا حكا، قالت معنا مع الثيد اتعثرت في 70، ثبعوا دمك روح البيت حقكم وهجع، حط المعدل وخذ كراس ابو 20، ولا تصدقش يا مغرور حين تسمع ان انت بتحارب اوباما وبنيامين، نزلت بيحان تدور تلبي بيخضع، وصرت والجحملي تقتلوا رابي، بالله عليك مثل هؤلاء الناس باتردع، أمريك ويحررون القدس وفلسطين، يحيى محمد أبو الحاكم علي مقصع مهربين الحشيش والخمر والهروين. فكر بعقلك شوية بس وتوقع، ولا تصدق هؤلاء ناس كذابين، من أول أسبوع تولى فيه علي ضيع شعب اليمن كل عهده كان جرح وأنين، في أوله ضاعت الدنيا غلا وجرع، وبآخره ضاعت الدنيا وضاع الدين، هو ظني انه اذا تحيوث او تشيع فسوف ينسوا دماء حسين بدر الدين، قل له من المستحيل حتى لو اتركع وسربل معاهم وعاملهم بكل اللين، اذا الحسين منذ 900 سنة واربع ما قد نسوا شي دمه من يومها للحين، فكيف بالظن يا مجنون وتتوقع انهم عينسوا دماء من قبل 10 سنين؟ انت بتخدع وابو جبريل ذا يخدع، وخدعكم سوف يرجع بينكم والبين، سيروا طحين سيروا طحين، بس نبه شعبنا يرجع إلى صوابه يوازنها وهي بتزين. عاد كان به عندنا ديزل بيتوزع، ما الآن لا عاد به ديزل ولا بنزين، لا عاد تظلي نصع من طيرة نصع، لازم تسوي لنفسك منهم تحصين، ضروري انت بنفسك يا يمن تفزع، لا تعتمد شي على موسكو ولا برلين، سمي بمولاك وتوكل عليه وارفع، عاش اليمن عاش، وابدأ معركة حطين ضد الحوافيش، لا تركع ولا تخضع، ربي معاكم عينصركم قولوا آمين. والختم صلي على أحمد ملبروك تلمع صلاة من يومنا هذا ليوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.